متعب شوية بالفرنساوي. اعلنت نقلا عن مصادر امريكية، واعلنت عن نقل عن مصادر امريكية وفاه الرئيس التونسي السابق زين العابدين بن علي، ده بعد دخوله في غيبوبة مستمرة من اكثر من 48 ساعة. ده التقرير الثاني اللي بيظهر عن صحة الرئيس التونسي السابق، كان من 24 ساعة ظهر نفس الخبر. ولكن الجديد في هذا الموضوع انه موقع وطن وموقع الكتروني على الشبكة الدولية للمعلومات قال انه مصادر مقربة من عيله بن علي اكدت دخوله في الغيبوبه فعلا من يومين بعد اصابته بجلطه دماغية في جده. كنا اجرينا اتصال بالصحفي، في صحفي اسمه تيري كورتي في التلفزيون الفرنسي في القناة الفرنسية الثانية، واكد بالنص انه تم استيفاء هذه المعلومات من اكثر من مصدر موثق، وان الشيء الوحيد اللي متاكدين منه هو انه لن يتم الاعلان عن اي معلومة او خبر بخصوص صحة الرئيس التونسي السابق بن علي حتى عودة العاهل السعودي للأراضي السعودية. من المتوقع أن ده يكون يوم الأربع اللي جاي. طيب احنا لسه زي ما كان شريف بيتكلم في بداية الحلقة، احنا منتظرين تعديلات وزارية أو تشكيل وزاري.